السلام عليكم. اذا تتمه بالنسبه لللايف اللي كان، اذا بقات لنا فيه الكهرباء وبقات لنا فيه الميكانيك. اذا بالنسبه للكهرباء، يهدف هذا التمرين الى تحقق تجريبي من قيمه السعه السي لمكثف وتحديد معامل التحريض ال وشعه، والى دراسه تركيب تجريبي بسيط يمكن من استقبال موجة AM. بالنسبه للدراسه الاولى اللي هي دراسه RC خاضع لرتبه التوتر. في المرحله الاولى تم انجاز تركيب تجريبي ممثل في الشكل. اذا عندنا واحد الشكل تما. هنايا غير كتذكير، انا بالنسبه للامتحان هذا غادي نخليه لكم في لابواط ريسيبسيون، باردون في لابواط ديسكريبسيون، وغادي نخلي لكم حتى في الاخر في اللايف تا هو غادي نخلي لكم هذا نفس الامتحان اللي هو خدامين عليه ان شاء الله تعالى، اننا نبقاو نكملوا غير بفيديوهات على اساس ان من غادي ندير لايف ان شاء الله شي حاجه اخرى مره اخرى ان شاء الله غادي نعلمكم باش ندير لايف ثاني. السؤال الاول: نشحن المكثف كليا ثم عند اللحظه t كتساوي 0 نرجح قاطع التيار الى الموضع 2. نعاين بواسطه عده معلوماتيه ملائمه تغير توتر UC. اثبت المعادله التفاضليه التي يحقق التوتر UC دو T. هنايا ملي كنبغي نصاوب معادله التفاضليه، اول حاجه خاصها تكون عندي شيما. اذا الشيما اللي كان عندي غادي نرجح قاطع التيار الى الموضع 2، غيولي عندي الشكل بحال هكا. اذا في ثم فيه مكثف سي، ثم هنايا بالنسبه للتيار الكهربائي دائما انه كيبقى يدخل، لانه كيبقى يلعب لنا دائما دور انه مستقبل اي. هذه هي UR وهذه هي UC. السؤال الاول: اثبت المعادله التفاضل التي يحققها UC دو T. اذا المعادله التفاضليه. المعادله التفاضليه شنو كتعني هي؟ حسب قانون اضافيه التوترات، حسب قانون اضافيه التوترات UR زائد UC كتساوينا 0، لانه ما عنديش مولد هنا. ولدينا UR كتساوينا R فوا اي دو تي مع اي كتساوينا دي دو كيو سور دي تي، و كيو كتساوينا سي يو سي. غنمشيو ايطاب باغ ايطاب. قانون اضافيه التوترات UR زائد UC كتساوينا 0. اذا نطالعو هذه هابطه وحده كتساوي ناقص ديال الاخرى، اولا المجموع ديالهم كيساوينا 0. UR كتساوينا R في اي، قانون اوم، هذا هو قانون اوم. ثم عندنا كيو كتساوينا سي فوا يو سي. عندنا اي كتساوي دي، ملي كنقول ديريفي هو اشتقاق، اذا دي دو تي. بحال غادي ندير البخيم ديال سي يو سي. اذا شنو غتساوينا؟ اذا سي غادي نخرجها برا، بقى لنا سي دي اي سي سور دي تي. اذا هذه المعادله رقم 1. نعوض في 1، نعوض في 1. شنو غتولي عندنا؟ يو ار اللي هي ار في اي اللي هي ار في اي. شنو هي اي؟ هي سي دي اي سي سور دي تي زائد اي سي دو تي كتساوينا 0. هذه هي المعادله التفاضليه التي يحققها التوتر يو سي دي تي. واحد جوج اوجه تعبير الطول يكون يو سي دو تي كتساوينا يو ماكس. ثانيا تعبير طول. اذا نقبل يو سي دو تي، حل المعادله كتساوي يو ماكس الكوسيني ليكسبونسيال موان تي سور طول. إذا حلا للمعادلة رقم 1. عندنا إس هي هذه دي إس سور دي تي هو الاشتقاق ديال هذه. إذا دي إس سور دي تي. باش كنعوضها خاصني نشتق هذه، عاد نشد هذا الاشتقاق ونعوضو في هذه المعادلة هذه اللي هو دي سور دي تي ديال اش؟ ديال يو ماكس
في الاكسبونسيال موان تي سور طو. الوغ الاشتقاق بحال غادي ندير البخيم عاديه، لان كنعرف الاشتقاق ديال اف اكسبونسيال ديال اف، الاشتقاق ديالها اللي هو اف اكس، الاشتقاق ديالها في الاكسبونسيال ديال اف دو اكس. هادي في المات. وهنايا عوض البخيم غادي نشدو ندير لا ديريفي دي سيغ دي تي، راه هي كتكافئ ليا البخيم، كتكافئ ليا هاد البخيم هادي اللي كندير هنا. سي بون. نفسها هي ديال الاكسبونسيال. بطبيعة الحال هنايا كنهضر على بون دي تي ولا اكس، الا كتخدم هنايا لا اكس نخلي هنايا دي دو اكس في الاكسبونسيال دو اف دو اكس، راه هو دي سور دي تي ديال اف دو اكس فوا الاكسبونسيال دو اف دو اكس بحال. اذا نفس هذه اللي غادي نجي هنا، انا غير كتذكير، انا غتولي عندي يو ماكس كونستونت، اذا غادي تخرج برا، اذا دي يو سي سور دي تي غتساوينا يو ماكس غادي يخرج، اذا يو ماكس فوا دي سور دي تي ديال الاكسبونسيال موان تي سور طو. اذا يو ماكس فيك الديريفي اولا الديريفي ديال موان تي سور طو، تي غتمشي لينا مع تي اللي غتبقى لينا هي ناقص واحد على طو في الاكسبونسيال موان تي سور طو. اذا غتولي عندنا دي سي سور دي تي كتساوينا ناقص يو ماكس على طو في الاكسبونسيال موان تي سور طو. نجي نعوضو في المعادلة رقم واحد، نعوض في واحد، شنو غتعطينا؟ عندنا ار سي، ها هي ار سي في دي اي سي سور دي تي، كاين واحد ناقص خاصو يخرج اللي هي يو ماكس سور طو في الاكسبونسيال موان تي سور طو زائد يو سي دو تي، فين هي يو سي دو تي؟ هي هادي، زائد يو ماكس في الاكسبونسيال موان تي سور طو، كلشي كيساوينا زيرو. عندي يو ماكس ليكسبونسيال وعندي هنا يو ماكس ليكسبونسيال، اذا غادي نفاكتوريزيو ولا نعمل بيو ماكس ليكسبونسيال موان تي سور طو عامل، تيبقى عندي هنا ناقص ال سي سور طو زائد غتبقى عندي واحد هنا كيساوي ناقص صفر. في بي كتساوي صفر، وحده فيهم كتساوي صفر، يا اما هذه كتساوي صفر يا اما هذه كتساوي صفر. الوغ نفترضوا ان هذه كتساوي صفر، اذا عندنا يو ماكس ليكسبونسيال موان تي سور طو، اذا ما غتساويش لنا صفر. علاش؟ لان يو ماكس عندها قيمه، الا مشيتو للمنحنى المنحنى عندها قيمه هنايا. تي الا اعتبرنا كاع كتساوي صفر ليكسبونسيال صفر واحد، اذا هذه تخالف صفر، وبالتالي تبقى ليا هذه كتساوي صفر، ومن هنا غادي غنجبد طو. اذا ناقص ار سي على طو كتساوينا ناقص واحد، وبالتالي اذا طو كتساوينا ار سي. الوغ بين ان سعة المكتف هي سي كتساوي واحد نانو فراد. اذا فهاد لوكا نمسح هاد لابارتي. بالنسبه لهاد الحاله هادي نورمالمون عندي طو كتساوي ار سي. هذا السؤال واحد 3. خاصني نقلب على الطو باش نلقى السي عندي ار، خاصني نقلب على الطو. الطو يا اما كيكون عاطينها لينا في المنحنى، ماشي عاطينها ولكن عاطينا المماس. الا لقيتو ان المماس مرسوم بحال هكا يو سي دو تي بداية الزمن، الا كان المماس مرسوم هذه هي الطو. بطبيعة الحال تي كتساوي طو. ما كانش المماس مرسوم غادي نمشيو لواحد المرحلة أخرى ولا واحد الحالة أخرى حسب الطريقة الأخرى حسب حل المعادلة. الحل التالي يو سي دو تي كتساوينا
U max في الاكسبونسيال موان 10 سور طو. عند اللحظة تي كتساوي لا طو. إذا U سي دو تي كتساوي لا طو كتساوي U max في الاكسبونسيال. تي كنعوضها بالطو هي ناقص طو على طو اللي هي الاكسبونسيال ديال ناقص واحد اللي غتساوي لنا تقريبا اللي هي U max اللي هي 2.5 مضروبة في الاكسبونسيال ديال ناقص واحد اللي غتخرج لينا القيمة ديال 0.92. 0.92 إلا جيت هنا هي 0.92. بطبيعة الحال نتوما يكون عندكم امتحان تكونوا تيليشارجينو وقدامكم كتشوفوا فيه 0.92 إسقاط ديالها عطينا هاد القيمة هادي بالاعتماد على الإسقاط. نجد أن طو تساوي 1 ميلي سكوند. ألوغ إسقطنا نلقاو هنايا 1 ميلي سكوند. ألوغ نرجعو لهاد العلاقة هادي باش نجبدو سي. إذا سي كتساوينا طو على إغ تطبيق عددي. سي كتساوينا طو اللي هي 1 في 10 أس ناقص 3 على إغ اللي عطينا القيمة هي 10 أس 6 اللي هي 1 في 10 أس ناقص 6 فراد باردون 10 أس ناقص 9 فراد اللي هي 1 نانو فراد اللي هي نفس القيمة اللي معطيانات. ثانيا دراسة التذبذبات الحرة في دائرة ال سي متوالية. هاد الكهرباء دائما كتحط في الامتحانات، ما كاينش داك الاحتمال ديال ان تقدر تحط تقدر ما تحطش. دائما الكهرباء كتحط. كاين 3 ديال لي بارتي ديال الكهرباء كتحط، وبالنسبه للسيونسمون زايده من وحده ديال الدائره القصريه. ثانيا في المرحله الثانيه نعوض الموصل الأومي السابق بواسعة بمعاملة التحريك ديالها L ومقاومتها R بعد شحن مكثف كليا، وأرجع قاطع التيار إلى الموضع الثاني. إذا الموضع الثاني غتولي عندي الدائرة على هذا الشكل. إذا هنايا سي بطبيعة الحال التيار الكهربائي دائما كيبقى يدخل لينا U سي هي هادي، وهنا UL. أي نظام من الأنظمة الثلاثة للتذبذب الذي يبين الشكل 4؟ بطبيعة الحال هذا نظام. إذا الأنظمة اللي كاين يا إما نظام كيكون دوري، يعني كيكون عنده نفس المسافة اللي كيبقى كان هذاك البيك اللي كيطلع لفوق، يعني القيمة اللي كتطلع كتبقى غادي متساوية، هذا كيتسمى نظام دوري. شبه دوري هو اللي كيتم غادي وينقص، كيكون فيه ما يسمى لامورتيسمون أولا ظاهرة الخمول. ثم كاين لا دوري كيكون هابط ديريكت بحال هكا تقريبا. كاين دوري، كاين اللي كيكون حارج كيكون هابط واحد شويه لتحت على حساب المقاومه اللي مستعمله في هذاك التركيب. هنا بطبيعه الحال كاين غير المقاومه ديال الوشيعه اللي هي مقاومه صغيره. هنايا نظام شبه دوري، نظام شبه دوري. اثبت معادله التفاضل التي تحققها الشحنه كيو دو تي. ثانيا الطريقه ديال المعادله جوج هنا 1 2. إذا دائما حسب قانون إضافية التوترات UC زائد UL كتساوينا 0. ولكن هنا التي تحققها Q دو تي، إذا خاصنا نقول عندنا غير Q دو تي. ألوغ UL كتساوي RE بلس L دي دو إي سور دي تي مع إي اللي كتساوينا دي دو كيو سور دي تي. إذا هنا مغاديش نمشي ل UC، أنا كنحبس غير في الدي دو كي لأن بغيت المعادلة التي تحققها كي دو تي، لأن كي دائما كيتغير ديال الزمن. دي دو إي و دي دو إي سور دي تي تساوي، هنا غندير شوا نديرو بحال هكا نبليك دي دو إي سور دي تي بطبيعة الحال الاشتقاق الثاني، يعني بحال قلتي اشتقاق السكون دي أو كاري كي دو تي سور دي تي أو كاري.
فوالا. وعندنا كيو كتساوي سي يو سي. انا ما بغيتش يو سي، بغيت كيو. اذا غنحيد هاد يو سي. اذا يو سي دو تي كتساوي لنا 1 على سي فوا كيو دو تي. اذا هذه المعادله رقم 1 نعوض في 1 ونعوض في 1. اذا الا عوضنا في 1 شنو غتعطينا هنايا؟ يو سي اللي هي 1 على سي كيو دو تي زائد يو ال اللي هي ار في اي. ار في اي هنايا هادي ار دي دو كيو سور دي تي زائد ال فاش في دي دو اي سور دي تي في دي او كاري كي دو تي سور دي تي او كاري كتساوي صفر. اذا نغير غير الترتيب نقسم على ال. اذا دي او كاري كي دو تي ديفيزي بار دي تي او كاري. الا قسمت على ال عطينا هنايا ار على ال دي دو كي دو تي سور دي تي زائد 1 سور ال سي كي دو تي كتساوي لنا صفر. اذا هذا هي المعادله التفاضليه التي تحققها كي دو تي. كون كانت يو سي دو تي غنلقى هنا يو سي وهنا غنلقى هنا يو سي ونلقى هنا يو سي. باعتبار ان شبه الدور تي يساوي الدور الخاص تي زيرو المتداول، اوجد قيمه المعامل ال. الوغ هنا كاينين جوج حالات. الا كانوا طالبين منا اننا نبرهنوا على العلاقه ديال تي زيرو، بطبيعه الحال غادي نمشي من غادي نبرهن العلاقه تي زيرو كيكون عندنا الحل ديال المعادله اللي هو دوري او جي بي. اذا ملي كيكون عندي الحل كنمشي للديريف الاول، يعني الاشتقاق الاول كنعوضو هنا، والاشتقاق الثاني ديال كي دو تي وكنعوضو هنايا، وفي الاخر كنخرج للتي زيرو. فهمت؟ لان تي زيرو كتكون في المعادله هي على شكل كي دو تي كتساوي كي ماكس في الكوسينيس ديال دو تي سور تي زيرو دو تي بلس في اللي هو لا بولزاسيون. الوغ الحاله الثانيه هنايا ما مطلوبش منا اننا غادي نخدموا هذيك العلاقه باش غادي نمشيو نقلبوا على تي زيرو. اذا الطريقه الثانيه اللي هي غادي نمشي مباشره للعلاقه. اذا تي كتساوي تي زيرو. علاش؟ لانه شنو قال لنا هنا؟ باعتبار ان شبه الدور تي يساوي الدور الخاص تي زيرو المتذبذب، وجد قيمه ال اش كتساوي لنا؟ هي دو بي في الراسين دو ال فوا سي. اذا بقى لنا، اذا غنشد هذه ونهبطها هنايا غتولي عندنا تي زيرو على دو بي كتساوي لنا الراسين دو ال سي. الراسين كيدوز للطرف الاخر باش كيدوز بالكاري. اذا ال سي كتساوي لنا تي زيرو على دو بي او كاري. اذا كنقلب انايا على ال. الوغ ال هي 1 على ال سي، باردون 1 على سي فوا تي زيرو على دو بي او كاري تطبيق عددي ال كتساوي سي. هي عندنا في المعطيات اللي هي 10 أس ناقص 9. تي زيرو من طبيعة الحال تي زيرو باش كنجبدها من هاد التذبذبات هادو. تي زيرو هي هاد القمة، من هاد القمة حتى القمة تي زيرو. إلا مشيتو لاحظتو كاينة 0.1 هي 0.2. إذا هنا كاينة 0.2 ولكن راها بالميلي سكوند. اتونسيون. إذا ندير التطبيق العددي 1 على 1 في 10 أس ناقص 9. تي زيرو شحال القيمة اللي هي 4 في 10 أس ناقص 3. 4 في 10 أس ناقص 3. نو سي با ماشي 4، 0.4. 0.1 0.2 باردون. 0.2 علاش؟ لأن 0.1 نص و 0.2 يعني 0.2 في 10 أس ناقص 3 ديفيزي بار دو بي كل أو كاري. إذا ال غتساوي لنا تقريبا هي
تقريبا شي 1 دونك فوالا 1,01 هنري اش. واحسب الطاقة المبددة مفعول جول في الدارة بين اللحظتين. انا غادي نمسح هاد لابارتي. هو بالنسبة للفيزياء ولا الرياضيات، هاد لي فيديو هادو كيبغي كل مرة توقفوا وتركز مزيان وتبقى متبع مزيان. وهاد لي زيطاب واخا يبانو لك عاديين خصهم يتعاودوا، يعني كل ايطاب عاودها المرة الأولى والمرة الثانية حتى كتولي تفهم واحد لا ميثود كيفاش انك غادي تخدم. هذا كنوصي عليه من الدراري كيف ما كانوا انهم دخلوا بدا كيفهموا شنو هي الفيزياء وشنو هي الرياضيات، الا وكنوريهم هاد الطريقه ديال الخدمه. الا بغيتي تفهم الفيزياء، بغيتي تفهم الفيزياء والكيمياء والرياضيات. الوغ حسب الطاقه المبدده مفعول جول. الوغ الطاقه المبدده هي كنعرفوا الطاقه الكليه اش كتساوي لنا، هي الطاقه المخزونه في المكتل زائد الطاقه المغناطيسيه اللي كاينه في الواشعه. اذا الطاقه المخزونه في المكتل هي 1/2 سي سي او كاري زائد 1/2 ال اي او كاري. مادام ان النقط اللي كاينين هنا، الا شدينا مثلا عندنا النقطه تي كتساوي 0 كاينه كي دو تي. الا مشينا عند تي كتساوي 0 هنا نحاول نرسم هذا. هنا نورمالمون نديرها هابط شويه. هنا كي دو تي هنا 0. والمرحله الثانيه عند تي كتساوينا دو تي 1 2. اذا كاينه هنا هذه هي دو تي. في هذه الحاله ملي كيكون المكثف مشحون الواشعه كتكون فارغه معروفه. ملي كيتشحن كيكون المكثف مشحون اذا الواشعه فارغه. اذا في هذه الحاله الطاقه الكليه هي الطاقه مخزونه في المكثف هي هذه. والحاله الثانيه الواشعه فارغه. علاش؟ لان المكثف مشحون. اذا هنايا او ام كتساوي 0 وحتى هنا او ام كتساوي 0. وبالتالي اذا دلتا او تي اللي هي او تي 1 ناقص او تي 2. ناقص او تي 2. دونك عطينا هذه تي 1 وهذه تي 2، اولا دير العكس ماشي مشكل، ديال القيمه المطلقه. علاش؟ لان عندنا واحد لو بيغ دينيرجي، عندي واحد الضياع ديال الطاقه. الطاقه نورمالمون خصها تخرج لنا سالبه. علاش؟ لان النهائيه ناقص البدئيه راه الصغيره تخرج ناقص اكبر منها تخرج لنا سالبه. وبالتالي حنا غنديرو تي 1 ناقص تي 2 بحال ماشي مشكل. نقدر ندير في الاخر ندير هذه ناقص هذه وندير القيمه المطلقه وندير هذه ناقص هذه. الوغ شنو تولي عندي؟ تولي عندي او توتال هي غتولي عندنا او 1 ناقص. عرفتوا علاش درت هذه؟ لان درت او 1 علاش؟ لان كتولي عندي هذه الطاقه اللي كاينه في الواشعه كتساوي لنا صفر في هذه الحاله، وحتى الطاقه اللي كاينه في الواشعه كتساوي صفر. يعني الطاقه الكليه هي الطاقه اللي كاينه في المكثف. وعندي هنايا يو سي ما عندي ما ندير بي سي، عندي كي دو تي. اذا نعوضها كتولي عندي 1/2 سي يو سي او كاري. لقينا ان كي كتساوي سي يو سي. الوغ الا بغيت يو سي كتساوينا كيو على سي. الا درت هنا او كاري غندير هنا او كاري. اش غتعطينا هنا؟ غتعطينا كيو او كاري على سي او كاري ناقص 1/2. غنحيد هذه فوا سي فوا كيو او كاري على سي او كاري. اذا عندي هنايا سي مع سي غتمشي، سي مع سي غتمشي، وغادي نعمل ب 1/2 سي عامل. اذا هذه غنسميها كيو 1 وهذه كيو 2. اذا 1/2 بقات عندنا واحد سي. اذا كيو 1 او كاري ناقص كيو 2 او كاري غتساوينا 1/2. سي شحال هي؟ 1 في 10 أس ناقص في 10 أس ناقص 9 اللي كنا خدمنا بها قبيلاتي، نفس السي اللي خدامين بها.
كي ان. اذا غنجي هنايا عند تي زيرو، عند تي زيرو كي ان هي اللي كاينه هاد القيمه اللي هنا. شحال هي؟ عندك هنا واحد جوج جوج ونص، جوج ونص وكاري ناقص كي دو. كي دو شنو هي؟ هاد كي اللي كاينه هنا، درتي الاسقاط هنا غتعطينا تقريبا واحد جوج، غتعطينا هي جوج. الوغ نمشي نحسبنا القيمه اللي هي 1.13 أس ناقص 9. 1.13 أس ناقص 9 جول. إذا هذه هي الطاقة المبددة بين اللحظتين. إذا بقات عندنا آخر بارسية اللي هي ديال الموديلاسيون. فوالا. إذا هذه مصعيباش بزاف، فقط 3 استقبال إشارات، 3 استقبال إشارة مضمنة الوسع. اشنو خدينا هنايا؟ خدينا واحد ال ان، واحد الوسيعة. عندنا الشكل هنايا، دونك هنا اللي داعينا نبقاو نقراو الأسئلة كاملين. إذا ما هو دور الجزء في عملية الجزء 3؟ إذا الجزء 3 الدور ديالو هو آخر واحد اللي ملي كتجي عندنا الموجة. شنو كيدير هذاك؟ اللي بدينا به ملي بغينا نرسلو الموجة هو آخر واحد اللي غيسالينا. بدينا باش؟ إذا كانت عندنا الموجة شديناها وطلعناها. باش طلعناها بواحد التوتر اللي هو مستمر يو زيرو، أو كسموها المركبة المستمرة. إذا طلعناها في الآخر هي اللي خاصها تحل لينا. إذا الدور ديالو إزالة المركبة المستمرة يزيرو. داك التوتر المستمر اللي كنا زدناه اللي كان طالع لنا الموجة، لأن الموجة في الأول كانت عندنا بحال هكا. رغم ملي زدنا واحد التوتر مستمر شنو وقع؟ الموجة طلعت فوق. إذا زدنا واحد التوتر اللي هو زيرو، هذاك هو الآخر خاص يحيد أو خاصو يتزول لينا. 3 جوج. ما قيمة تردد اف زيرو للموجة الهرتزية سيلتقطها هذا الجهاز المبسط؟ فوالا نورمالمون حنا ملي كيكون عندنا راديو كنبغيو نشدو شي موجة، شنو كنبدا نديرو؟ كنبداو نقلبو عليها، كنبقاو نبدل. شنو كنبدل تما؟ كنبدل جوج ديال لي بارامتر. يا اما كنبدل سي يعني المكثف، اولا كنبدل ال معامل تحريك ديال الوشيعة. عندي انايا عندي واحد اف زيرو باش عندي ال ان اللي هي 1.1 ميلي هرتز، وقيمة تردد الموجة الهرتزية سيلتقطها هذا الجهاز. عندي اف زيرو، نقلب على اف زيرو. إذا لدينا تي زيرو كتساوينا دو بي راسين دو ال سي، معناه أننا خدمنا بنفس المكثف السابق. فوالا مع المكثف المدروس السابق. فوالا عندي إذا اف زيرو كتساوي 1 على تي زيرو. باش نلقاها هي 1 على دو بي الراسين دو ال سي. إذا تطبيق عددي مباشرة هذه سي هي 1.1 ناقص 9، ال راه هي ال ان. بطبيعة الحال حنا خدامين على ال ان هنايا، هي 1.1 الميلي هرتز. لهنا كنديرو تطبيق عددي ماشي مشكل. الوغ عندنا دو بي راسين دو ال هي 1.1 في 10 أس ناقص 3، لأن بالميلي هنري خاصنا نحول لهنري، مضروبة في 1 في 10 أس ناقص 9. هذا كيعطينا واحد الفريكونس اف زيرو اللي هي 1.52 في 10 أس 5. 1.52 في 10 أس 5 هرتز اللي هي تقريبا 152 كيلو هرتز. اف زيرو. الوغ من بعد نحصل على كشف غلاف بواسطة أو بجودة عالية باستعمال مكثف سعته سي 2 4.7 نانو
الاستطراد. وموصل أومي مقاومته R2 من بين الموصلات الأومية ذات المقاومات التالية. عندنا واحد المجموعة ديال المقاومات. حدد قيمة R2 الملائمة علما أن تردد الموجة الصوتية المضامنة هي Fs كتساوي 1 كيلو. وعندنا F0 اللي هي 152 كيلو هرتز. إذا هذه F0 اللي كنسميها ب F. في هذه الحالة هنا باش يكون عندي واحد كشف غلاف بجودة عالية 3 ليكون الكشف بجودة عالية يجب إذا خاصها تحقق لنا واحد العلاقة اللي هي طو. إذا خاصها تكون عندنا هنا شكون هي الصغيرة تما. إذا هنا كاينة تي بي وهنا تي اس، مع العلم أن الطو هي R2 والسي 2 تي بي وهنا تي اس. إذا خاصها تي بي تكون صغيرة بزاف من الطو وصغيرة من تي اس. ولدينا تي اس كتساوي لنا هي 1 على اف اس اللي هي معطيانا، و تي بي راه هي 1 على اف 0 اللي كنا التقطنا هذه الموجة اف تردد اف بي. إذا غنجي نعوض هادو اش عطينا تي بي اللي هي 1 على اف 0 إذا صغر بكثير من R2 سي 2 وهنا 1 على اف اس. إذا أنا بغيت غير ار، إذا نهبط السي نقسم هنا على السي نقسم هنا على السي 2 نقسم هنا على السي 2 تعطينا 1 على اف 0 سي 2 أصغر بكثير من ار 2 1 على اف والسي 2. إذا بقى لي غير التطبيق العددي. إذا التطبيق العددي غادي نلقاو أن ار 2 فقط غنعوضو اف 0 راه هي القيمة ديالو لقيناها، سي 2 راه هي عندنا تما. غنلقاو ار 2 محصورة ما بين 1.4 أس 3 1.4 أس 3 و 2.13 أس 5 2.13 أس 5 أوم. إذا R إذا المقاومة الملائمة اللي هي إذا شنو المقاومة اللي عندنا تما الملائمة هي 150 كيلو أوم. هي R 2 كتساوي 150 كيلو أوم. إذا هذه هي 213 1.4 و 213 كيلو أوم هي المقاومة الملائمة. اي فوالا. دونك هذه هي الالكتريسيتي. ونورمالمون كيكون واحد شويه ديال الكالكول هادشي كيعطل شويه الوقت. هنا باش دير تصحيح ديال الامتحان. هذه الكماله ديال اللايف اللي كنا درنا مؤخرا، وهذه الكماله ديالو على اساس انه باش ميطولش لنا بزاف، بارفوا كيتعطل بزاف باش ياناليزي اليوتيوب اكسيتيرا. دونك فضلت انا نديرو على شكل فيديو. وان شاء الله تعالى الا عندكم شي اسئله ولا عندكم شي امتحان ما مفهومش الى غير ذلك ممكن ان تخلوه لي في على بواد ديسكريبسيون. بالنسبه لهذه قلت لكم انا غادي نخليها لكم في البواد ديسكريبسيون. ما تنسوش انكم ديروا ابوني اللي هو اول مره غادي يشوف هاد الفيديو هاد اللايف هذا ويدخل لاشين ديالي. ما ينساش انه يدير ابوني تما ويدير تفعيل الجرس وبطبيعه الحال يدير واحد لايك ما تنسوهاش. ونتمنى لكم ان شاء الله التوفيق وانا معكم ان شاء الله تعالى راه حتى لا كملت ان شاء الله الناس تنجحوا العام الجاي ان شاء الله. غنحاول اننا ندير ديكور ديال لافاك علاش لا، ما كاين حتى شي مشكل. غير دابا على حساب الوقت وحساب الخدمه الى غير ذلك ما كنلقاش الوقت انا حتى باش دير فيديو وتمونطي الى غير ذلك. هذا كيطلب شويه ديال الوقت شويه ديال الجهد شويه المتاعب. ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله تعالى وما نطولش عليكم. والله يعاونكم. النصيحه ننصحكم هو هاز البرويه، هاز ورقه الوساخ، ستيلو
وعاود داكشي من الاول حتى الاخر. ها الكوريكسيون عندك. الا ما فهمتيش شي حاجه خليها في الديسكريبسيون، نقدر انا نجاوبك، ولا خلي لي النيميرو التليفون ومن بعد نجاوبك في الواتساب، ما كاين حتى شي مشكل. غنخلي لكم حتى اللين ديال الفيسبوك ديالي. واتمنى لكم التوفيق والله يعاونكم.